السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمكنك التخلص من نزلات البرد والسعال بشرب عصير البصل. سوف نخبرك بكل شيء. يمكن البصل أن يعالج البرد والسعال والحمى الشديدة والتهاب الحلق والجيوب الأنفية ويعزز المناعة. يمكن أيضا استخدام البصل كعلاج منزلي فعال لعلاج السعال الحاد أو الكحة الناشفة. لدينا دائما البصل في مطابخنا لأن جميع أطباقنا تقريبا غير مكتملة بدونه. إنه أكثر من خضار، لأننا نعتقد أن طبقنا غير مكتمل إذا لم نضف البصل إليه. لكن هل تعلم أنه بصرف النظر عن تعزيز النكهات فإن البصل يفعل الكثير لصحة الجسم؟ هذا الخضار ذات الطبقات هو نبات من الفصيلة الزنبقية ذو رائحة نفاذة مهيجة لاحتوائه على مواد كبريتية طيارة، والبصل مفيد جدا للصحة، وعصير البصل يقتل الميكروبات. تشتهر خضروات الفصيلة الزنبقية بنكهاتها المميزة وخصائصها الطبية، والتي تشمل أيضا الثوم والبصل الأخضر والكراث. يمكن أن يختلف البصل في الحجم والشكل واللون والنكهة. إن أكثر أنواع البصل شيوعا هي البصل الأحمر والأصفر والأبيض، ويمكن أن يكون البصل حلوا وحارا ولاذعا، ويعتمد ذلك على الموسم الذي يزرع فيه ويستهلك. وصفة البصل للتخلص من السعال الحاد. يمكن البصل أن يعالج البرد والسعال الحاد والحمى الشديدة والتهاب الحلق، ويطرد البلغم من الرئتين، ويطهر الجيوب الأنفية، ويعزز المناعة. كل ما عليك فعله هو تقطيع بصلة واحدة ونقعها في ماء الشرب لمدة 8 ساعات، ويفضل عمل ذلك في المساء. وفي صباح اليوم التالي يمكنك شرب 3 ملاعق كبيرة من هذا الماء 3 مرات يوميا للتخلص من السعال والكحة ولصحة أفضل، لكن تأكد من تناوله طازجا. أهم 5 فوائد صحية للبصل. يقوي المناعة. يحتوي البصل على مواد كيميائية نباتية معينة تعمل كمحفزات لفيتامين سي داخل الجسم. فيتامين سي يعزز الجهاز المناعي من خلال التخلص من السموم التي يمكن أن تؤدي إلى العديد من الأمراض المزمنة. البصل مليء بالعناصر الغذائية المعززة للمناعة مثل السيلينيوم ومركبات الكبريت والزنك وفيتامين سي. بالإضافة إلى ذلك فهو من أفضل مصادر الكيرسيتين، وهي مادة الفلافونيد القوية ومضادات الأكسدة التي لها خصائص مضادة للفيروسات، بالإضافة إلى تأثيرات تنظيم الهستامين. علاج السعال. يساعد عصير البصل في التخلص من السعال في أي وقت من الأوقات. التهاب الحلق. كما ذكرنا سابقا يحتوي البصل على مركبات الكبريت التي تساعد في محاربة المخاط وتعزيز طرد المخاط من الممرات الهوائية، حيث يعتبر البصل من أقوى المضادات الحيوية الطبيعية التي يمكن أن تقاوم الالتهابات الفيروسية والبكتيرية وتخفيف أعراض التهاب الحلق. ارتفاع في درجة الحرارة. البصل متعدد الاستخدامات، ويعتبر من العلاجات المنزلية لعلاج الحمى المزمنة، حيث يساعد على خفض درجة حرارة الجسم ويخفف من آلام الجسم الناتجة عن الحمى. نزلات البرد. قد لا تعرف هذا، لكن البصل مفيد أيضا في علاج انتفاخ الأنف والجيوب الأنفية. ملعقة من عصير البصل الذي يحتوي على مضادات أكسدة قوية ستخلصك من البرد القارس. يمكنك أيضا إضافة البصل إلى السلطات وطعامك لتحقيق أقصى قدر من الفوائد. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.